السلام عليكم ومرحبا بجميع الطلبه ديال ماده الرياضيات. كما راكم تعرفنا في الفيديو اللي دازو على لي زونسومبل و لي ريلاسيون وختمنا بلي ريلاسيون دور لي ريلاسيون ديكيفالونس. دابا غادي نتعرفوا ان شاء الله على لي فونكسيون ابخي لي زابليكاسيون. الوغ اول شيء غادي نحاولوا نتعرفوا على واحد لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. الوغ باش نديرو في التاريخ خديت واحد دو ريلاسيون. خديت واحد لا ريلاسيون الاولى دو او فير اف ولا ريلاسيون الثانيه حتى هي دو او فير اف نفس لي زونسومبل هي هذه نفسها دونك كاينش مشكل. اذا الا خدتو معايا مزيان الا خدينا مثلا الاول كنلاحظوا باللي واحد اون ريلاسيون افيك 7 مزيان 0 اون ريلاسيون افيك 7 موان 1 ما عنده حتى شي ريلاسيون مع شي واحد 5 اون ريلاسيون افيك 4 بمعنى إلا لاحظتوا هنايا عناصر المجموعة لي زاليمون دو إلا كان شي واحد فيهم اون ريلاسيون راه مرتبط غير بواحد، مثلا واحد مرتبط غير بسات ما مرتبطش بشي واحد آخر غير سات، زيرو مرتبط حتى هو غير بسات مكاينش مشكل، قلنا حتى 5 مرتبط غير 4 دونك هاد لا ريلاسيون كتسمى اون فونكسيون دونك هادي شنو تسمى اون فونكسيون دو او غنسميها لا فونكسيون. شوفوا لا ريلاسيون تاعنا هنا عندنا واحد لو بروبليم الا لاحظتوا معايا مزيان هنا لو 1 il est en relation avec deux éléments de f c'est 7 et 8 et هنا 0 en relation avec seulement avec 4 5 aussi en relation seulement avec 4 donc ما كاينش مشكل. alors le problème ديالنا هو le 1 en relation avec deux éléments de l'ensemble F, c'est 7 et 8. Donc, la relation ce n'est pas une fonction, mais c'est une fonction, c'est justement une relation R. Donc, d'abord, la différence entre la relation et la fonction. La fonction, c'est une relation. Il y a des fonctions de E vers F, donc c'est une relation de E vers F. Et la différence entre les deux, la fonction, il a شي élément ديال l'ensemble E en relation مع les éléments ديال F غادي يكون en relation مع عنصر واحد مثلا واحد en relation avec 7 0 حتى هو en relation avec 7 5 en relation avec 1 مكاينش مشكل. مثلا ناقص واحد ما كيهمناش ما ني با en relation. هنا قلنا في لا ريلاسيون هنا علاش ماشي فونكسيون هذه علاش لان عندنا المشكل لو بروبليم سي كو 1 en relation avec deux éléments de F هو 7 et 8. Donc, d'abord, on va faire la fonction. Alors, je vais dire, on appelle une fonction, f, la fonction f, de E vers f. أول حاجة شنو هي la fonction? La fonction c'est une relation. Alors on appelle une fonction f de E vers f toute relation, c'est une relation. Toute relation de E vers f telle que بحيث شنو هو الشرط؟ شنو هو الشرط باش تكون لا غادي نفترض غادي ناخذ واحد الاليمون اكس كينتمي للمجموعه ناقصه اكس وغادي نفترض هاد اكس اون ريلاسيون مع واحد العنصر ايكغيك للمجموعه اف غادي نكتب ايكغيك سميت الداله ديالي سميتها اف دونك شنو ندير هنا اف دونك اكس اون ريلاسيون افيك ايكغيك ونفترض في نفس الوقت باللي هاد اكس اون ريلاسيون مع واحد اخر سميتو Y prime. افترضت باللي X en relation avec Y ou X en relation avec Y prime implique بما أن F une fonction إذا كانت F fonction واش يمكن شي عنصر من المجموعة E يكون en relation avec deux éléments ما يمكنش. إذا كان مثلا شي عنصر من المجموعة E مرتبط بعنصرين من المجموعة F
دونك داك العنصر مالو تساوي. كما قلنا ما يمكنش يكون عنصر من المجموعه ب مرتبط بعنصرين من المجموعه اف الا كانوا هاد العنصرين يعني متساويين. علاش؟ لان هذه فونكسيون. الوغ دابا انا شنو كتبت اكس اون غولاسيون مع ايكغيك، وكتبت بلي حتى اكس اون غولاسيون افيك ايكغيك امبليك شنو؟ ما يمكنش في هذه الحاله هذه الا كان ايكغيك ايكال ايكغيك بريم. الوغ شنو باقي لنا خصني ندير؟ شنو خصني ندير؟ بور تو مهما بور تو اكس غادي نكتب اكس. شنو عندي؟ عندي اكس و ايكغيك و ايكغيك بريم. ايكغيك بريم ابارتي اكس فين كينتمي؟ المجموعه. دونك غنكتب هنا او ايكغيك غادي يكون في المجموعه اف. دونك فوا هذا لو برودوي كارتيزيان، هذا كيتسمى لو تريبلي يعني ثلاثي تريبلي اكس ايكغيك ايكغيك ابارتيان ا او فوا اف فوا و ايكغيك بريم حتى هو كينتمي للمجموعه اف. دونك فوا اف. وهذا هو لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. Alors je répète, on appelle une fonction f de e vers f toute relation. أول حاجة شنو هي؟ Une relation de e vers f telle que شنو هو الشرط؟ Pour tout x, y égale m appartient à e fois f, si x en relation avec y et x en même temps en relation avec y prime يعني x مرتبط ب y وفي نفس الوقت مرتبط ب y prime. Donc implique y égale y prime. وهذا هو la définition ديال la fonction. Alors on continue. Alors ملي كتكون دونك نفترضوا بلي f c'est une fonction de e vers f. Alors on note نقدروا نكتبوا هنايا on note يعني نكتبوا بس انا شنو غادي نكتبوا y كامل هذه اللي كنقراوها في الباك وقريناها في الليسي الى اخره. كنكتبوا y égale f de x au lieu de نقدر نكتب هذه الكتابه هذه عوض x f y. عوض ما نكتب x en relation avec y شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب y égale f de x. مثلا مثال ديالنا واحد en relation avec 7 بحال هكا، واحد en relation avec 7 هنا f. هذه الكتابه هذه نقدر نكتبها بطريقه اخرى. نكتب مثلا شكون هو 7 سي اف ديال واحد، الصوره ديال واحد. دونك هذه الكتابه هذه هي هذه. دابا شنو كيتسمى ايكغيك؟ كاملين كنعرفو ايكغيك شنو كيتسمى؟ هو الصوره ديال اكس اي ليماج. هادشي دونك قريناه في الليسي الى اخره. ايكغيك اي ليماج دو اكس. Y هو صورة x باش بالدالة f. سميتها ندير بالدالة ديالها. Y est l'image de x par la fonction f. Ou bien par f, par la fonction f. Par la fonction f. Donc y هو الصورة ديال x. x شنو كيتسمى؟ كامل كنعرفو إلا كان y هو الصورة ديال x دونك شكون هو x؟ هو l'antécédent de y، السابق ديال y. صافي؟ ها هو شنو عندي؟ شكون هي ليماج دو 1 سي 7 وشكون هو l'antécédent ديال 7 سي 1. صافي؟ دونك x شنو كيتسمى؟ l'antécédent ديال من؟ السابق ديال من؟ ديال y. Et l'antécédent de y دائما باش par la fonction f. Voilà. Par la fonction. Alors دابا إلا رجعنا لهنا، إلا خدينا شي عنصر y، مثلا إلا خدينا 7، شكون هما لي زونتيسيدون ديال 7؟ مثلا واحد، شكون هي ليماج دو 1 سي 7، ليماج دو 0 سي 7، موان 1 ما عندوش ليماج لأن ما مرتبط حتى شي واحد، ليماج دو 5 سي 4. دابا إلا مشينا العكس، شنو هو لونتيسيدون دو 4 سي 5، دونك عنده واحد. L'antécédent de 7, شكون هما les antécédents ديال 7؟ كاين 2، il y a 1 et il y a 0. L'antécédent de 8 n'existe pas، ما كاينش كاع. دونك شنو خصنا نعرفو؟ إلا خديت أي عنصر y سميه ينتمي لهاد المجموعة f، شحال نقدر نلقى عندهم antécédent؟ نقدر ما نلقى عنده حتى شي واحد بحال 8 ما عنده حتى شي antécédent. نقدر نلقى عنده واحد، باغ اكزومبل 4 اللي هو 5.
نقدر نلقى أكثر من واحد. باغ اكزومبل 7 عندها حاليا 2 زيليمون. الوغ شنو غادي نلقى؟ pour chaque élément, ou là chaque élément, donc chaque élément y de f, يعني إذا خديت أي عنصر y من المجموعة f, chaque élément y de f peut avoir, يمكن يكون عنده يعني peut avoir un antécédent. يقدر يكون عنده واحد لونتيسيدون سابق، مثلا 4 شحال عنده لونتيسيدون؟ قلنا واحد. peut avoir un antécédent, avoir plus d'un antécédent, chaque élément y de f peut avoir un antécédent, يقدر يكون عنده un antécédent, avoir plus d'un antécédent, يقدر يكون عنده أكثر من antécédent. par exemple 7 عنده مثلا 2 ويقدر ما يكونش عنده بصفة نهائية مثلا 8. ou n'avoir aucun antécédent ولا ما يقدر ما يكون عنده حتى شي حاجة. aucun antécédent. Voilà, donc هذا هو l'antécédent. Alors là سنعقل دابا نعقل مزيان في هذا الشيء هو لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. الوغ جو ريبيت هذا الشيء اللي قلتو باش تكون هاد واحد لا ريلاسيون، حيت قلنا لا فونكسيون سي اون ريلاسيون. باش تكون عندي واحد لا ريلاسيون نقول بلي لا فونكسيون شوف خص يكون عندي الا كان اي عنصر اكس هنايا في مجموعه الانطلاق مرتبط ب y في نفس الوقت مرتبط ب y بريم. شوف خصني نبرهن راه y يساوي y بريم. دونك هذا هو الشرط باش تكون فونكسيون. الا ما كانش هكا راه ماشي فونكسيون. دونك هنا قلنا بعد الملاحظات ديالنا au lieu d'écrire x f y alors ما نكتب x en relation à y كنكتب هذه y égale f de x. y كيتسمى ليماج دو x و x كيتسمى لونتيسيدون دو y. صافي. اي عنصر y شحال نقدر نلقى عنده لونتيسيدون؟ نقدر ما نلقى عنده حتى واحد، نقدر نلقى عنده 1 ou bien plus d'un. Donc voilà, نمشيو نتعرفوا على الدومين ديفينيسيون. Alors on appelle مجموعة التعريف ديال الدالة ديال كنا ديجا كنديرو. on appelle domaine ou bien l'ensemble de définition. Domaine de définition de f, مثلا la fonction هذه. On appelle domaine de définition de f اللي كنرمزو له في f هي واحد المجموعة l'ensemble ديال اش؟ مجموعة التعريف. مثلا إلا خديت هذا المثال ديالي واحد راه عنده واحد ليماج ديال واحد هي 7. دونك شنو كاين هذا؟ واحد كينتمي لمجموعة التعريف لحقاش عنده صورة. 0 حتى هو كينتمي لمجموعة التعريف عنده الصورة ديال 7 عنده ليماج. 5 حتى هو ابارتيان ديال اف لحقاش ليماج ديالو هي 4. مي موان 1 ما عندوش ليماج دونك ما كينتميش لمجموعة التعريف. إذا مجموعة التعريف فيها فقط لي زيليمون اللي عندهم صورة. مثلا شكون هي مجموعة التعريف ديالنا؟ هي 5 0 1 هي المجموعة اللي فيها 5 0 1. Alors on appelle dans la définition de f l'ensemble ديال المجموعة ديال اش؟ l'ensemble des éléments. L'ensemble des éléments سميوهم x. L'ensemble des éléments x de e هي واحد مجموعة عناصر من المجموعة e tel qu'il existe y appartient à f tel que y, c'est l'image du x. Alors, on appelle dans les définitions de f l'ensemble des éléments x de e, il y a le mjmoua de x qui est tel qu'il existe. باش يكون زعما x كينتمي لمجموعة التعريف خص يكون واحد y كينتمي ل f. خصني نلقى واحد y كينتمي لمجموعة f بحيث شكون هو y سي ليماج دو x بمعنى x عنده ليماج اللي هو y. دونك إلا تلقى هذا الشرط دونك x appartient à d de f. دابا غادي ننقلو واحد الخاصية أخرى. Alors soit f
une fonction de E vers F, ou G une fonction de F vers G. Alors, il y a F fonction de E F, il y a F fonction de E F, ou G aussi une fonction de F vers G. Alors, G en F, il y a une fonction de E vers G. Alors, كيفاش نمونطيو على هاد G en F بأنها fonction؟ Alors, شوف سيمبل. خديت واحد العنصر X كينتمي للمجموعة E, وخديت Z appartient à G, و Z' appartient à G. شنو غادي نختار؟ حسب التعريف. غادي نختار باللي X مرتبط ب Z. صافي؟ بأين غولاسيون؟ بلا غولاسيون G en F. وغادي نختار باللي X مرتبط ب Z' في نفس الوقت بلا غولاسيون G en F. X مرتبط ب Z ب G en F، X مرتبط ب Z' ب G en F. Alors شوف خصني نمونطري، ما يمكنش هذه الحالة. إذا كانت هذه الجميع هذه كاينة الافتراض صحيح، دونك Z خصو يكون كيساوي Z كيساوي Z. Alors شنو كتبت هنا؟ 2xz Z' appartient à E fois G fois G. Alors باش نمونطري هاد الخاصية غادي ناخذ واحد ثلاثة ديال العناصر، غادي ناخذ X و Z و Z'. دونك soit le triplé X Z appartient à E fois G fois G. Tel que, on va définir les X en relation avec Z, la relation G en F, laissez-moi montrer la fonction. Ou en même temps, on fait X en relation avec Z prime, ça va G en F. Donc, on va voir X من Z la relation G en F, ou X من Z prime من G en F كي كان مادام X مرتبط ب Z بلا relation G en F، بمعنى كاين واحد الرابط بيناتهم، كاين واحد Y كينتمي ل F بحيث شكون هو مال X مرتبط ب Y بلا فونكسيون F، و Y مرتبط ب Z بلا فونكسيون G. مزيان. وعندنا X في نفس الوقت مرتبط مع Z بريم، بمعنى كاين واحد Y بريم ياك كينتمي ل F بحيث X مرتبط ب Y بريم بلا فونكسيون F، و Y بريم en relation avec Z بريم بلا فونكسيون G. دونك شنو غادي نكتب؟ شنو كيكون؟ il existe كاين واحد Y بريم فين كينتمي؟ كينتمي لجوج F كاري. طيب شنو عندي هنا؟ عندي X مرتبط ب Y، في نفس الوقت X مرتبط ب Y، أنا نكتب في نفس الوقت X en relation avec Y بلا فونكسيون F، و X en relation avec Y prime بلا relation F. Et شنو عندي آخر؟ وهذا Y مالو en relation avec Z بلا فونكسيون G، Y en relation avec Z بلا فونكسيون G. Et on a aussi Y prime, ça هو مرتبط ب Z prime بلا فونكسيون G. Alors شوفوا معايا مزيان هذه. شنو كنعرفوا حنا على F؟ F راه فونكسيون مزيان. فونكسيون عندي X مرتبط ب Y وفي نفس الوقت مرتبط ب Y بريم. حسب التعريف اللي درنا في الأول، كي داير Y و Y؟ راه متساويين. دونك شنو غادي نكتبوا؟ Comme بما أن comme F est une fonction de E vers F, et شنو عندنا X مرتبط ب Y و X en relation avec Y prime بلا fonction F في نفس الوقت. alors كي داير Y prime تساوي alors Y égale Y prime. هاني مونطريت بلي Y مرتبط كي داير الرجعة ثاني فونكسيون. alors comme G est une fonction, G est fonction منين؟ راها de F vers G. et شنو عندنا؟ دابا شنو برهنا بلي Y كيساوي Y، هاد Y بريم غادي نعوضو ب Y صافي؟ Y واش مرتبط ب Z، ها هو، وهذا Y بريم بلاص Y بريم غادي نكتب Y باش مرتبط ب Z بريم، Y مرتبط ب Z في نفس الوقت مرتبط ب Z بريم، دونك كي داير Z ب Z بريم تساوي alors Z
égale Z prime. وهاني مونطريت عليها. دونك مادام Z كتساوي Z prime إذا راها فونكسيون. alors دابا ندير التعميم. donc pour tout في الأول سواء دابا شنو غنكتب pour tout x Z prime appartient à E fois G tel que ماذا نفترض أن x مرتبط بZ لا relation gérant F. دابا في الأول كنقول لا غير relation مازال ما بداتش لي فونكسيون. و x en relation avec Z prime gérant F implique شنو بان عندنا Z égale Z prime. شنو كيعني هذا؟ كيعني بلي جيرون F حتى هي راها فونكسيون. نكتبها هكا كتبها ليا donc gérant F حتى هي est une fonction. Ça est une fonction de E vers G. هكا كنقولوا مونطرينا على هذه الخاصية اللي هي شنو؟ مادام F fonction de E F و G une fonction de F vers G, alors ça gérant F une fonction de E vers